الخوت، السلام عليكم. خوتي، جيت اليوم نقدم هذا الجهاز هذا ديال من العائلة ديال خيط ميديا. هذا منتشر في اسبانيا بزاف. فيه خيط ميديا V8 X، فيه خيط ميديا V9 نوفا، فيه خيط ميديا ال V9 اونور، فيه الخيط ميديا 9، فيه الخيط ميديا 7، فيه الخيط ميديا 9. ففيه بزاف، والشهير هو الخيط ميديا V8 UHD. هذاك هو الشهير، راه déjà درتو في القناة وعطيتو تعريف. فهذا الجهاز هذا المعالج ديالو dual core، يعني جوج ديال les processeurs، في ال RAM 1 giga DDR 2. بطبيعة الحال في البث، فكما كتلاحظوا في الكرتونه، فكيدعم البث ديال DVB-S وال S2 وال S2X، يعني عنده tuner يعني من النوعية الممتازه. بطبيعة الحال جوده الصورة فكيدعم ال HEVC وال H265 وال AVS، وبطبيعة الحال فيه نظام ديال معدل تصحيح الالوان ال HDR. بطبيعة الحال غادي نتعرفوا على الجهاز. فهو كان تابع للشركة ديال يعني ديال الشركة ديال الدعم الفري سات. ما بقاش في، يعني ما بقاش الدعم ديالو من الفري سات، ولا الدعم ديالو من الشركة ديال الكوسات او من الفريق ديال الكوسات. يعني تقدر دير فيه ال serveur ديال الفوريفر اللي سميتو المارس، وتقدر دير فيه ال VIP اللي سميتو مارس VIP. الثمن ديالو الخوت، يعني باش كيوصلك للمغرب، كيوصلك ب 350 حتى ل 400 درهم بلا serveur، خاوي. ملي كدير فيه ال serveur كيطلع الثمن ديالو. بطبيعة الحال هذا الناس ديال اسبانيا كنصح به، لان شحال من واحد كيبغي يدي عليا الاتومو 2 او الاتومو 5، كنقول له لا. فلو كان بغي نغش الناس ديال الصبليون فنبيع لهم، غير كيوصل تما ال serveur بطبيعة الحال كيتحضر، لان كيوقف وكيعطيك zéro. يعني ال serveur كتلقاه هنا فيه 15 شهر، ملي كيوصل لاسبانيا كيوقف. ولكن هذه الاجهزة مدعومة في اسبانيا، وتقدر télécharger فيها السيرفرات ديال ال VIP مارس والمارس. المارس équivalent ديال الفوريفر، وال VIP مارس équivalent ديال ال VIP اللي كنعرف. فغادي نفتحوا الكرتونه. فالكرتونه اول خطره غادي نفتحها. غادي وقيلا نقرب، نزيد نقرب، اسمحوا لي، فما خصهاش تبان هاد اللعيبه. كنظن الخوت وقيلا هكا. فهذا كتيب صغير، فكيعطيك التعليمات كيفاش انك تتعامل مع الجهاز. فالجهاز انا غادي نخليه à part. عطيت بطبيعة الحال المميزات وعطيت الثمن. فمن هنا كتحيد الكرتونه، كتلقى ال télécommande. فال télécommande هذه هي ال télécommande الشهيرة ديالو. ففيها بطبيعة الحال مجموعة ديال الاختصارات، وكيجي في الوسط ديالها هذا اللون ديال الازرار الليموني، وهكا يعني ال télécommande هكا دايرة. صافي الخوت، ومكتوبه بطبيعة الحال الاسم ديال الشركه. Chargeur من نوعية ممتازه، فيها 12 فولت، 12 فولت، 1.5 امبير. الا قربتها لكم في الكاميرا ما عرف واش تبان، كنظن كتبان. وبطبيعة الحال كابل ديال HDMI تقريبا متر. فنجيو للجهاز. بالنسبة للفلاش ديال الجهاز انا غادي نخليه لكم في ال description. فكما قلت لكم، كانت الشركة اللي مسؤولة هي الفريسات، فما بقاتش مسؤوله. هذا كيجيب اللون الاخضر. نحيدو، ما غاديش يتحيد لان قاصح، ما بغاش يتحيد. فالجهاز هو هذا، كبير، الحجم ديالو كبير بطبيعة الحال. هنا كيعطيك الارقام ديال القنوات، وهنا الاسم ديال الشركه. هنا كيجي باللون الاخضر، السمية باللون الاخضر الفاتح. هنا منافذ ديال التهويه، فتبارك الله كبير. هنا كذلك المنافذ ديال التهويه، هنا منافذ ديال التهويه، يعني المنافذ ديال التهويه على ثلاثة ديال الجهات. بطبيعة الحال الا جينا الوراء فكاين الزر ديال ال power، يعني تطفيو وتشعلو، كاين المدخل ديال الطاقه، وكاين ال port ديال الايثرنت الا بغيتي دير كابل ديال ال Ethernet، وال port الاول ديال ال USB، لان فيه wifi intégré. قلتها لكم ذاك المره، قلت لكم ملي تلقى port واحد ديال ال USB ففي عرفوا بان الجهاز فيه wifi intégré. فال wifi فيه intégré، وتقدر تخدم بال RJ45. هنا المدخل ديال ال RS 232 الا بغيتي تفلاشيه، او بغيتي مثلا الا وقع لك مشكل ديال البث. وهنا الا بغيتي تخدمو مع تلفازه عاديه، هنا الا بغيتي تخدمو مع تلفازه عادية يكون فيها fiche P-letter. وهنا المخرج ديال ال 4K او ديال ال HDMI. وهنا بطبيعة الحال tuner. فال tuner جد جد ممتاز وحساس، فراه حساس بزاف، sensible. صافي الخوت، هذا هو الجهاز. بالنسبة للمسائل اللي قلت لكم، فالجهاز. الاسم ديالو فالعائله ديالو كبيره. كاين كما قلنا جيت ميديا ال V8 X، وكاين جيت ميديا ال Honor، وجيت ميديا هذا اللي قلت لكم هنا، هذا نوفا. كاين نوفا وكاين ال Honor، كاين ال V8 UHD هو اللي مشهور فبزاف. الفلاش ديالو موجود في الموقع. من بعد وغادي ندير الفلاش ديالو، غادي نعطيكم الميني ديالو. وبطبيعة الحال كما قلت لكم المعالج ديالو ثنائي النواة، يعني dual core. بطبيعة الحال الاداء ديالو جد سريع. الذاكرة ديالو 1 giga DDR 2. دعم البث بطبيعة الحال كما قلت لكم DVB-S وال S2 وال S2X. جوده الصورة فكيدعم ال HEVC وال H.265 وال AVS، وبطبيعة الحال فائق يعني ال HDR باش يعطيك صوره احسن. بطبيعة الحال كيدعم 3G الا بغيتي دير له 3G هنا، بغيتي دير له موديم، وفيه ال wifi intégré، يعني الويفي راه intégré لداخل. الوظائف يعني الاخر، فالا مشيتي فلاشيتيه بالفلاش ديال Freesat فتقدر تخدم سيسكا من نيوكام، يعني تخدم اي serveur كيما كان. ولكن الا بغيتي تردو، يعني تقدر تلعب فيه كيما بغيتي. بغيتي تخليه في الفريسات، الدعم ديال الفريسات ها هو كيدعموا الفريسات، ولكن غير بالسيسكام والنيوكام والسيرفرات العاديه. بغيتي تدعمو عن طريق الفريق ديال الكوسات، غتولي داك الساعة تستعمل المارس، والمارس كما قلنا هو ال Forever، او تستعملوا ال VIP مارس وهو ال VIP، يعني كيولي يفتح القنوات المشفرة اللي كاينه في الاسترا، الهوتبيرد، الطور، الهسباسات، اليوتيلسات 16، يعني مجموعة عده اقمار. ولا استعملتي ال VIP فكيفتح جميع الاقمار مع اضافه القنوات ديال النايل سات، البين بين والاوزاد، الباقه الحمراء والباقه البنفسجيه. واش كيدعم الصوت؟ نعم كيدعم الصوتيات الا مشيتي رديتيه بالفلاشات ديال الكوسات. اما الا خليتيه في الفريسات فما كيدعمش الصوتيات. فيه واحد البطاقه، يقولوا لي الناس ما وريتيناش، فالبطاقه هي هذه في الجهة اليمنى، هي البلاصة ديال البطاقه، فكيدعم البطاقة ديال ال CA slot. بطبيعة الحال التطبيقات تقدر دير فيه الام تريو، تقدر دير فيه الاي بي تو سات، وبطبيعة الحال على الفلاش اللي غادي تختار انت. الثمن عطيت لكم الثمن، فقلت لكم كيوصل هنا للمغرب 350 درهم باش كيوصل للمغرب من اسبانيا. ولا مشيتي درتي فيه السيرفرات فغادي يولي داك الساعة الا درتي فيه ال VIP ديال عام تقريبا شي 500، 560 درهم، واقيلا 560 درهم في اسبانيا. هنا في المغرب ما عرفتش. المهم في اسبانيا الا درتي ال VIP ديال اسبانيا ف 570، 560. درتي ال VIP ديال المغرب ما عرفتش، لان ال VIP مارس طالع شوية في الثمن. بالنسبة للمارس ديالو ففي المغرب ما عرفتش واش 200 واش 220، ولكن في اسبانيا 270 درهم، لا، في اسبانيا 560 درهم المارس ديالو. هنا في المغرب 270 درهم، وقيله 270 درهم المارس ديالو هنا في المغرب. ما متيقنش من هذه المعلومه. من بعد مي غادي نفلاشي وغادي نعطيكم معلومات كامله. تبارك الله عليكم.